ولي اعرفك الا بالوادم، وانا على دينك تايب ونادم. طلقت كل شي بروحي لعيونك، كل بحياتي بدون الكاظم، ولي اعرفك الا بالوادم. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم من المسيرة الكاظمية نحو الإمام موسى بن جعفر الكاظم عليه السلام، ناحية الوحدة. واليوم إن شاء الله متجهين من ناحية الوحدة صوب العاصمة العراقية بغداد، نحو قبلة الأحرار الإمام موسى بن جعفر الكاظم عليه السلام، نواسي مصاب صاحب العصر والزمان عجل الله فرجه الشريف. تستاهل انت بروحنا تعيش الهيك التعب مولاي. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. حاليا قريبين على مدينة بسموية من طريق الإمام موسى بن جعفر، قريبين على مدينة بسموية ومن ثم إلى الزعفرانية. ما الغيظ فيه ينكظم، قال الذي من فضله سر النبوة. سبحان الله، الطريق هذا مملوء بالمواكب والخدمة الحسينية والمآزي اللي ما قصروا على طول الطريق، ما شاء الله وفونا بالخدمة وسووا كل شيء اللي يريده الزائر كزيارة الأربعينية تماما. والنعم من أهل الكوت، والنعم من أهل الناصرية، والنعم من أهل بغداد، أهل الكرم وعراقيين معروفين بالفزعة والنخوة والعزوبية أكيد. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. حاليا وصلنا على مشارف محافظة بغداد، اللهم صل على محمد. إن شاء الله ما تبقى شيء، نروح إن شاء الله نزور سلمان المحمدي ونزور بالنيابة عن كل من أوصانا بالزيارة والدعاء. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. وصلنا إلى بوابة الشهيد البطل الفريق الطيار فاضل عباس بن حسين التميمي، وهي البوابة القريبة على بسموية. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. حاليا وصلنا إلى جسر دياله، قريبين على منطقة الزعفرانية مثل ما قاعد تشوفون. اللهم صل على محمد. هذه الخدمة في وجبة الغداء، يتزاحمون الخدام على الزوار من أجل وجبة الغداء. عبدك ندم يمك وجه حافي مثيل ركضة بشر، يا ابو الرضا تجبرين خاطر بعد ما ينكسر. عبدك ندم يمك وجه حافي مثيل ركضة بشر، يا تقبل مين بشر توبة ثاني العمر، ام تقبل مين عبد ضيع دربه. اللهم صل على محمد وآل محمد. مرقد مولاي سلمان المحمدي عليه السلام، يزور بالنيابة عن كل من أوصاني بالزيارة والدعاء من طريق مولاي الإمام موسى بن جعفر الكاظم عليه السلام. مرقد سلمان المحمدي بعيد عن الشارع العام، شارع الزائرين، 12 كيلو ما يقارب، لكن اكو خدام اللي توصل الزوار للمرقد الشريف. على حب فاطمة الزهراء. اللهم صل على محمد وآل محمد. الرابع على حب حسن والحسين. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. ايه، حاليا بعد استراحة الظهر متوجهين صوب الإمام موسى بن جعفر الكاظم عليه السلام. يا ابو الرضا تجبرين خاطر بعد ما ينكسر. عبدك ندم يمك وجه حافي مثيل ركضة بشر، يا ابو الرضا تجبرين خاطر بعد ما ينكسر. عبدك ندم. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. حاليا وصلنا إلى منطقة جسر دياله. في طريق الكاظمية. إن شاء الله اليوم مبيتنا في منطقة الزعفرانية. توبة بتالي العمر هم تقبل من عبد ضيع دربه.